السلام عليكم حمزة. بغيت نوضح واحد المسألة، أنك فاش كنتي كدير في بعض المقاطع في انستغرام كنتي كتهضر على أن التجارة الإلكترونية خاص يتعلموها الوليدات من 14 عام، 12 عام، أنهم خصهم يبداو يمارسوها ويتعلموا ليها لأنها غادي تعطيهم من بعد الثمار. فعلا خديت أنا هاد الفكرة من عند حمزة أورانوس. فاش دخلت les cours بديت أنا كنستافد بزاف وبديت كنتعلم بزاف. هما شافوا في انا كأم يعني انني انغمست في هذا ال domaine وعجبني بزاف. قلت لهم اجوا تسمعوا حمزة اش يقول لك، راه خصكم تبداو هادشي من سن 12 عام وسن 14 عام. وفعلا عندي بنت عندها 12 وبنت وحده اخرى عندها 14 وعايشين معايا بنات خالاتهم بجوج. يعني خديت اربعة البنات وبديت كنعلمهم وبداو الحمد لله في عوض ما كانوا كيتفرجوا في التيك توك في الخوا الخاوي، انستغرام خوا خاوي، ناضوا خداو هاد التجارة الالكترونية وبداو كيقلبوا وبداو كيدخلوا وزعما كيسمعوا des vidéos الناس نيت راك كتعرفهم كاينين في ال e-commerce وبداو كيتعلموا، لدرجة انهم دابا نقول لك واحد الحاجه، مشاو كيصايبوا les cartes nationales ديالهم. قالت لي يا بنتي انا غادي نصايب la carte nationale، عندها 12 عام. heureusement ولات هاد la possibilité في المغرب، على 12 عام كيصايبوا la carte باش يحلوا ال compte ديالهم في CIH باش في الصيف يكونوا واجدين.